احنا ماذا بنا نضغطوه باش نحولو الملعب يصبح اسم باطوطة ويكون مستقر في اتحاد طنجة أقل ثمن ممكن. الأرض اللي تعطينا أرض جماعة طنجة، اللي كنقولوا جماعة طنجة كنقولوا مدينة طنجة كلها، هذه الحاجة الأولى. كذلك لا يعقل أننا نبادروا الأسماء شي حاجة اللي هي كيطلقوها لنا الناس في الإعلام وحنا كنسمعوها. هذا فريق ديالنا، هذه المدينة ديالنا، النقد خصو يكون واجب حتى نتوما تسدوا القلب وشارع الانتقادات، الانتقادات هي اللي غادي تقدمنا ونمشيو للقدام. لا يعقل أننا كنتكلموا على لاعب وكنساو حتى نتوما مسؤولين على واحد الجهة أخرى، وسمحوا لي على الصراحة ديالي، المدرب والتربح ما تهزوش، ناخذوا فريق وسط كامب ونصفقوا عليهم كاملين إن شاء الله، ونتمنى التوفيق ونحييو الجماهير، لأن الجماهير كيف اليوم كتشوفوها فاصل هيركوليس مشى شجع السلطات كما ضغطت المدينة بالضبط وعطات بالضغط فريق اتحاد طنجة الكرة الطائرة. نصفقوا على هذوك اللي غايبين وما حاضرينش معنا، لأن هذه الأشياء هذو ما أبناء المدينة اللي كنبغيوهم. وسمحوا لي على التدخلات.